السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتي أميرات المطبخ. إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وأموركم جيدة. اليوم جيت نقدم معكم وصفة لحلوة تقليدية أصيلة واللي هي بساط الريح ولا صب الرشراش. رايحة نقدمها معكم بطريقة سهلة وبسيطة، ويلا بينا للمقادير. في المقادير نحتاجو 3 بيضات، مبشور حبة ليمون، 2 مغارف كبار نشا، باكي ونص خميرة كيميائية لا ليفور شيميك، كاس ناقص 2 أصابع زيت، ونص كاس سكر حرش. في غيسيبيون درت 3 بيضات مع كمية السكر اللي عندي وطلعتهم بالباتور كما راكم تشوفوا، يعني حتى يذوب هذاك السكر كامل مع البيض. بعدها رايحة نضيف بالتدريج الكاس تاعي تاع الزيت. كما قلت لكم هنا الزيت حطيت كاس غير 2 صوابع. كي خلطتهم مليح بالباتور زدت لو زيت تاع حبه قارص مع 2 كيسان فارينه. الفارينه حطوها بالتدريج، يعني حطوا الكاس الاول ومن بعد تزيدوا الكاس الثاني، يعني على حسب النوع تاعها، كاينه اللي تشرب وكاينه اللي نورمال. هنا كما راكم تشوفوا ضفت كاس فارينه مع باكي ونص خميره الحلوى لا ليفور شيميك و2 مغارف كبار مايزينا. بعدها نضيف الكاس الثاني تاع الفارينه ولم العجينه تاعي كما راكم تشوفوا. انا كي شفتها بلي مازالت طريه بزاف زدت لها 4 كاس فارينه، يعني على حسب النوعيه تاع الفارينه والقوام تاع العجينه. كي تشوفوها مازالها طريه بزاف زيدوا لها شويه باش تلم معاكم وهكا يكون القوام تاعها يعني يكون متلاصق. هنا كما راكم تشوفوا جبت البلاطو تاع الفور دهنته مليح بالزيت ومن بعد جبت العجينه وحليتها في البلاطو كما راكم تشوفوا. هنا كنت خليت شويه من العجينه كما راكم تشوفوا، شيحتها بالفارينه وعجنتها مليح ومن بعد نحطها في الفريجيدار تجمد وتحكم روحها. وهنا كما راكم تشوفوا جبت الكونفيتور تاع المشماش ورايحه نديرو فوق العجينه كما راكم تشوفوا. نغطيها كامل ومن بعد نجيب لاغاب ونربي من فوق هذيك العجينه اللي خبيتها في الفريجيدار وخليتها تجمد كما راكم تشوفوا. بعد ما كملت نحطوه في الفور على درجه حراره 180، نطيبوه من تحت ومن فوق لمده 20 دقيقه. وهنا بعد ما خرجت الكاطو من الفور قصيته كما راكم تشوفوا درتو في الكيسات. هذا هو الشكل النهائي. في الطياب عسو يعني ما تخليوهش يحمر بزاف. كانت هذه هي الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. لكن جربتوها ما تنساوش تردوا لي بارائكم في التعليقات. دركا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.